بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ده حقنا آخرته ده هناك آية قرآنه فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير كالبر همين أسر رحمة خده بنيره بشتي مرنا حشكبون عرضه چوا ويجنو و ساغ دكه بيشك اوه كو عرضه ساغ دكه مريان جي ديوسا جنو و ساغ بكه بيشك خدا لسر هر تشتي قادره أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين ما إنسان نابينك وما أوج دلوبك آف خلقان ديه ليه تدبيني واو بيد جمنك أشكره وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم در حق مدى ضرب مسألة عن لدار دخاء وخلقيتها خوشبير كريه دبجه ماوكي وان حستي رزيا جنو و ساغ بكه قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم ببجه او خدای کو جارا پیشین و خلقان دی و ساغ بکه خدا بهر خلقيته دزانه الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون اوه كجدارا شين جوار آجر درانيه ويجاهن بي آجر ودخن او ذات وي نعمت الوكريه يوجنو وساغ جيبكه أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلا وهو الخلاق العليم اره ما اوه عرض آسمان خلقان ديه نكاره ين وكاوان بآفرينه بله هلبت تكاره هر اوه خلاق ويه عليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فرمانا خوده وقتی که اوتشکی بخوازه تنه اوه کجیرا ببجه ببه او جیده چه دبه فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون اوه که ملک و حکمداریا هر تشتی دست ویده جهر که ماسی پاک و پاقجه هونه بالوی و وگرن وهو